بسيطلات صغار بالورقة ديال الفيلو، كيجيو مقرمشين كيف ما كتسمعوا. اما الحشوه معلكه ولذيذه، وفوق هادشي كامل ساهلين ماهلين، كيوجدوا في رمشه عين. ان شاء الله تجربوهم في هذا رمضان. غادي نحتاج واحد الدجاجة صغيرة مقرضه ومسلوخه، غادي ندير معها 3 ديال البصلات كبار، التوابل غتلقاوهم لتحت، نص كاس ديال العنبه مخلط ما بين زيت الزيتون وزيت المائده، شوية الزعفران شعره الا كاين. صافي كندير داك الدجاج يتقلى غير واحد شوية، صافي حتى كيطلق الماء ديالو، وغادي نقص عليه البوطه مهيله وكنخليه يطيب في ماه. صافي كنحيد الدجاج ملي كيطيب، غادي نزيد في هذيك المريقه كنزيد sachet ديال النكهة ديال الزهر، المعدنوس وشوية ديال العسل، وكندغمر مزيان داك البصيله. كنزيد الدجاج اللي فرستو وكنشربو مزيان ما يبقاش فيه الماء. كناخذ اللوز غنزيد فيه واحد معلقه كبيرة ديال السكر glacé، شوية ديال القرفه، شوية ديال المسكه حره. صافي انا ما كنزيد فيه لا دهون لا حتى شي حاجة، كندير بحال هكا واحد الاطار، كندير الدجاج كنزيد اللوز وصافي. راه ملي كيدخل يطيب كيتعلقوا مع بعضياتهم مع الحشوه، déjà فيها البصله فيها الزيت فيها السمن، ما نحتاجوش نديرو دهون، كيجيو هاد البسيطلات خفاف وزوينين. صافي ملي كنكون كنشكل البسيطلات راه كندهن بواحد شوية ديال الزيت، ما كنديرش الزبدة غير الزيت كيعطي القرمشه. صافي كنشكلهم ندخلهم يطيبوا في الفران مهيل على 150 درجه تقريبا، كياخذوا واحد الساعة باش كيجيو مقرمشين مزيان وطايبين في هواهم. كنخرجوا من الشي كنزينوا بالسكر glacé وشي بالعسل وشوية ديال les amandes effilées، وبالصحه والراحة.